لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول ربنا جل وتعالى في معرض الامتنان بالنعم على العباد: وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. ها هنا عجب، الله عز وجل وصف الليل بأنه لباس، وقبله امتن بقوله: وجعلنا نومكم سباتا. فهنا بالنسبة للنوم نسبه إلى الناس، وجعلنا نومكم، والسبات هو القطع، لأنه يقطع الإنسان من الحياة ومن الوعي والتفكير والسؤال والجواب، وبالإمكان أن يستعيد الإنسان ذلك بواسطة الآخرين حينما يوقظونه، فهو سبات مؤقت ومنسوب إلى الإنسان. أما الليل فقال: وجعلنا الليل، لأن الليل هنا ليس خاصا بالإنسان ولا خاصا بالمخلوقات الحية كالحيوانات، وإنما الليل هو يغطي الكون كله، ولذلك قال: وجعلنا الليل لباسا، يعني لباس يلبس الكون كله، فتظلم الأشياء أو تظلم الأرض التي يكون عليها هذا الليل. فهذه إحدى المنن العظيمة التي جعل الله تعالى في تركيب الكون ما يحتاج إلى هذا الهدوء، حتى النبات يحتاج إلى الهدوء في الليل، فجعل الله تعالى الليل لباسا للإنسان، بحيث أن الناس يأوون فيه إلى بيوتهم ومساكنهم ويغلقون أبوابهم، فهذا جزء من اللباس. جعل الله تعالى اللباس أيضا بمعنى الزوجية، فكما أن هناك الليل والنهار هناك الذكر والأنثى، ولذلك قال الله تعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. فانظر كيف وصف الليل بأنه يغشى، يعني يغطي، فهذا من معاني كونه لباسا للكون. والنهار إذا تجلى يعني ظهر وبان، وما خلق الذكر والأنثى، فهذا يناسب الليل كأنه يشبه الأنثى من حيث الستر، التغطية، الروحانية، الهدوء، السكينة. هناك العديد من المعاني الروحانية والرومانسية والجمالية التي تجعل الليل أشبه بالأنثى، وكثيرا ما تجد الشعراء يشبهون الأنثى أو شعرها بالليل، والنهار يشبه الذكر من حيث الوضوح والظهور والعمل والدأب أيضا. فلذلك الله تعالى هنا أقسم بهما معا، هنا الإشارة إلى عظمة الخلق، الإشارة إلى التنويع، الإشارة إلى التكامل في حاجة الإنسانية في حاجة الكون إلى الليل والنهار، وحاجة الإنسانية أيضا إلى هذا التنوع ما بين الذكر والأنثى، ليس من أجل الصراع بينهم والاختلاف والتناحر، وإنما من أجل التكامل وقيام كل منهما بالدور المنوط به، وإسعاد كل طرف لطرف الآخر. فهنا الله سبحانه وتعالى قال: وجعلنا الليل لباسا، فجزء من معنى اللباس أنه يضبط العلاقة الزوجية، ولذلك قال الله تعالى في شأن الذكر والأنثى: قال: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. فنفس لفظ اللباس المستخدم في الليل استخدمه الله تعالى في العلاقة الزوجية ما بين الذكر والأنثى. اللباس هنا في معنى الستر، في معنى الطيب والطهارة، فالإنسان لا يلبس إلا طيبا، في معنى الجمال، لأن الإنسان حريص على جمال ملبوسه، ولذلك كثيرا ما يقولون: كل ما يعجبك والبس ما يعجب الناس، في معنى التجدد والتحديث مرة بعد أخرى، فالإنسان كلما بلي لباسه جدده وغسله وزينه وأزال ما يعلق به، فهكذا يتم تجديد العلاقة الزوجية وتحديثها. فيه الكثير من المعاني في قصة هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. في معنى السرية أيضا، الحفاظ على سرية المعلومات وعلى سرية العلاقة، ولذلك نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يفضي الرجل إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها أو تنشر سره. كثير من الناس ربما في مجالسهم من الرجال يتحدثون ويضحكون حول حكايات وقصص ونكت أحيانا ربما لا تكون لائقة، فيها بذاءة، فيها نوع من إسقاط الأدب،
فيها ضحك، ولكن على أمور ليست لائقة. وكذلك النساء، ربما تتحدث النساء عن أسرار زوجية، أو تبالغ المرأة في حكاية أشياء لا حقيقة لها من أجل أن تظهر حظوتها عند زوجها. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: المتشبع بما لم يعطى كلابس ثوبي زور. يعني الإنسان لما يدعي أشياء ليست حقيقية، وإنما من أجل أن يقول للآخرين أنه سعيد أو مبسوط أو يحظى بحب زوجته، أو الزوجة تحظى بحب زوجها، أو ما أشبه ذلك من المعاني. فمن معاني اللباس الحفاظ على سرية العلاقة، من معاني اللباس أيضا الحفاظ على متانة العلاقة وجودة العلاقة والإخلاص لهذه العلاقة، بحيث لا يقبل الإنسان فيها أن يخون أو يغدر أو يكذب، وإنما يعتبر هذه العلاقة لها القدسية. ولذلك الله سبحانه وتعالى قال: وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. فاعتبر العلاقة الزوجية يعني هي الميثاق الغليظ الذي له حرمة وله مكانة. ولذلك حالات الطلاق الضخمة والكبيرة التي نسمع بها في العالم تصل أحيانا إلى 50%، وفي العالم العربي في دول عربية عديدة، في دول الخليج، في السودان، في مصر، في موريتانيا، في المغرب، نسب تتراوح ما بين 40 إلى 50% وأكثر من ذلك. والكثير من الناس ربما أصبح عندهم تردد كبير في الزواج بسبب كثرة حالات الطلاق التي يعرفونها عند قراباتهم وأخواتهم إلى غير ذلك. هنا الشعور بالإخلاص للعلاقة الزوجية هو جزء من معاني اللباس. فالله تعالى هنا يمتن بأنه جعل الليل لباسا للزوجين، لباسا للبشر أنفسهم، فهم يجدون الراحة حتى لو لم يناموا في جلوسهم في المنزل. حينما يأوون إلى أسرهم يتحدثون إليهم، تجتمع الأسرة بعدما كانت متفرقة في النهار في الحقل أو في البيت أو في الشقة أو في المأوى. هذا المعنى يوحي باللباس، الاجتماع، التقارب، الروح الواحدة، كأن هذه الروح كانت مشتتة ثم اجتمعت في هذا الليل. فهذا من معاني المنة بأنه تعالى جعل الليل لباسا، وهو أيضا لباس للكون، حيث الكون كله من خلال هذا الليل يأخذ مظهرا آخر. فهنا ترى النجوم وهي مشرقة مضيئة وكأنها تتحدث بعضها إلى بعض، وترى هذا القمر المنير الذي هو آية الليل، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وترى الكثير من الأشياء والجماليات في هذا الكون لا تبرز إلا من خلال الليل، كما أن أشياء أخرى تبرز من خلال النهار. ولذلك امتن الله تعالى علينا بالليل كما امتن علينا بالنهار، فقال: وجعلنا النهار معاشا. الكثير من الناس اليوم تحول الليل عندهم إلى شأن آخر، وانقلبت الآية، أصبح الليل أداة للسهر والتنقل والذهاب والإياب. وربما معظم العواصم العربية والإسلامية من القاهرة إلى الرياض إلى دبي إلى دول المغرب والسودان وغيرها، تجد أن عواصمها في الليل تكون سهرانة، زحمة الشوارع، خروج الناس، أماكن البيع. بينما تجد أن دول العالم الأخرى حتى العالم الغربي ربما قبل غروب الشمس الناس توقفوا عن العمل، الدكاكين أغلقت، لم يعد الناس يأخذون أو يعطون، وإنما يأوون إلى مهاجعهم وإلى بيوتهم ويتعاطون شؤونهم. ينبغي أن نعيد إلى الليل إذن حرمته ومكانته من خلال أن نجعله لباسا تأوي فيه الروح إلى جسدها بهدوء وسكينة، وتأوي فيها الأسرة بعضها إلى بعض والزوجان والناس، ويكفون عن العمل، فالعمل له وقت آخر وهو وقت النهار. أسأل الله للجميع التوفيق والنجاح والفلاح والصلاح، إنه على كل شيء قدير.